بسم الله الرحمن الرحيم استغفروا ربكم إنه كان غفارا استغفر الله العظيم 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 جددوا إيمانكم ونبروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقول لا إله إلا الله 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 يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا الله يا رحمن يا رحيم
يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم سلام قولا من رب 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 رحيم يا لطيف يا الله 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 يا لطيف يا الله
أستغفر الله رب البرايا ونستغفر الله من الخطايا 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 يا فتاح يا الله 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 يا فتاح يا الله
الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم أنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من الحلال مرزوقين ومن الحرام معصومين، في الجنان منعمين وإلى وجهك الكريم ناظرين. اللهم اجعلنا من الذاكرين واحشرنا في زمرة الذاكرين بحق سيد الذاكرين. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم شرفنا بمشاهدة جمالك وخلعة وصالك وارزقنا نعمة لقائك واحشرنا في زمرة أوليائك. اللهم طهر قلوبنا من الشرك والرياء وزين ألسنتنا بالذكر والثناء. اللهم وفقنا لمرضاتك وثبتنا على دينك وطاعتك وإسلامك. اللهم اقض حوائجنا وتدفع بلاءنا وتشفي أمراضنا وأمراض أهلينا وأولادنا وأحبابنا ومن له حق علينا ومن أوصانا بدعاء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اعتقنا من النار وادخلنا الجنة يا رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.